السلام عليكم. عندي message la chaîne تاع المغاربيه، يا عباد الله ما تزيدوش تحكموا les freestyles تاوعي وترموهم في la chaîne تاعكم، parce que نتوما راكم برا وانا راني داخل البلاد. انا كي نكريتيكي البلاد نكريتيكيها من الداخل، parce que اولا ماني تابع لاي جهه، ثانيا شارعتي، j'assume mes responsabilités، ثالثا يا شكوبي نكرهكم parce que نتوما عباد وين تروحوا يحل الخراب هكذا. رشاد تاع شكوبي، شكوبي وين تروحوا يحل الخراب. نتوما يا رب نتوما اللي تعاونتوا مع putain تاع ساركوزي باش يموت القذافي، وانتم اللي تعاونتوا باش ديروا الحروب. مانيش منكم انا، تهلا يا قو، parce que نتوما هربتوا من البلاد، نتوما ما فيكمش الرجله، ما تاسيميوش. نتوما هربتوا من البلاد وراكم تكريتيكو برا. انا راني نكريتيكي لداخل، راني نضرب على الشعب واللي كيما انا و les jeunes، راني نضرب على les jeunes. ماني تابع لحتى حزب، ماني تابع لحتى جهه. انا انسان algérien، je critique ce qu'il y a à critiquer. واش كاين باش نكريتيكو نكريتيكوه، بصح باش نكومبلوتي على بلادي ما نكومبلوتيش على بلادي انا. ودمت وتهلا في روحك وما تزيدوش ترموا les freestyles تاوعي. راني حاب نقول حاجة للجماعة اللي راهي ديفوندي على المغاربيه، ماشي يماك اللي راح تبكي، يما انا اللي راح تبكي كي نروح للحبس، d'accord؟ راك فاهم؟ انا مانيش تابع ليهم، عندهم les complots مع الدوله، عندهم المشاكل مع الدوله، يفروها مع الدوله، هم ما يستعملونيش كوسيله. بابا عمي عندي دارنا، عندي قرايتي، شكوبي نكريتيكي كي نديرها بيدي ندخل الحبس normal ناسيمي، بصح ماشي على جالهم اللي ندخل الحبس، d'accord؟ وتهلاو في رواحتيكم وديفوندي اللي حبيت انا ما ونعرفك راجل، هضر في وجه الدولة واش هدرت انايا، تريح ليش مور l'écran وتكتب les commentaires، راك فاهم؟ اخرج هضر لهم face à face، نعرفك راجل. ها ولا تلوحوني في فم المدفع. يا كي نكريتيكي نكريتيكي parce que انا حبيت نكريتيكي. كي نحب نكريتيكي تبون نكريتيكي تبون، ماشي انت اللي تقول لي ما تكريتيكيش تبون. كي نحب نكريتيكي شكون حبيت نكريتيكي شكون حبيت، ماشي انت اللي تقول لي ما تكريتيكيش، وماشي انت اللي تقول لي كريتيكي هكا. parce que كي اللي راه يهضر في les commentaires، كي وقفت في البار انايا قط ما كان مورايا، d'accord؟ كنت نشارع قط ما كان مورايا. إيه من بعد دوكا تجي وهو حرارة راح قاود. وعندي message برك الجماعة من المغرب اللي تكون داير story ولا يجي يقولك سير تحوى ولد فرنسا. وشنو ولد فرنسا صاحبي؟ ها ما حاش نحكي على الشعب المغربي، حنحيهم à part. الشعب المغربي يجمعنا الدين والقران قبل كلش وقبل اللغة والحدود، نيك كاع هذو، فاهم؟ الحاجة الاولى صاحبي، انا ما عنديش تمثال تاع général فرنسي في بلادي، انت عندك تمثال تاع ليوطي في كازا، هذه ما تنكرهاش اولا. ثانيا، اللي حكموا الجزائر وكانوا عندهم تبعية لفرنسا نزادوا في وجده صاحبي، مكان الميلاد تاعهم وجده، بوتفليقه، راك معايا؟ ثالثا صاحبي، حنا فرنسا استعمرتنا، انتم دخلت برضايتكم دارت لكم حمايه، حنا jamais رضينا به المستعمر، فهمت؟ السما حب يقول صاحبي ما شوف خير ما نهضروا، انا نهضر على الحكام bien sûr، ماشي على الشعب، الشعب خاطي. اتهلا صح. صح كي تجي تشوف زعما انا jamais قلت للشعب المغربي بلي نتوما ولاد فرنسا، خاطش على بالي بلي ماهمش ولاد فرنسا، وعلى بالي بلي الشعب الجزائري ماهمش ولاد فرنسا. حنا نكرهوا فرنسا صاحبي، حنا مسلمين.